une belle équipe. Nous, on avait des objectifs. L'objectif, déjà, c'est de ne pas perdre parce qu'on était sur 21 matchs sans. تصريح خطير من مدرب السنغال في أول ظهور له بعد مباراة المغرب والسنغال في نهائي كأس إفريقيا يصدم الملايين. لن تصدق ماذا قال. وقبل أن نبدأ تنسى الإعجاب بالفيديو وتعطير فمك بذكر الله والصلاة على رسولنا الكريم. المنتخب المغربي لم يعد مجرد اسم في سجلات البطولات، بل أصبح مدرسة كروية متكاملة في الانضباط، محترمة في التنظيم، ومهابة في المواجهات الكبرى. أسود الأطلس يلعبون بثقة الكبار بعقلية المنتصر. وبعد نهاية المباراة خرج مدرب المنتخب السنغالي بتصريح مثير خلال الندوة الصحفية، حيث بدأ حديثه بطريقة غير متوقعة قائلا: إن ما شاهدته داخل الملعب هو انعكاس طبيعي، لأن المغرب لا يملك فقط لاعبين موهوبين، بل يملك منظومة متكاملة قائمة على الانضباط والاحترام والعمل الجماعي. المنتخب المغربي اليوم يلعب بعقلية الفريق الكبير، الارتباك لا تسرع، كل لاعب يعرف دوره وكل تحرك محسوب. وأضاف أن قوة المغرب لا تكمن في نجم واحد بل في المجموعة، وهو ما يجعل التعامل معه صعبا للغاية. وأشار إلى أن الضغط الذي يفرضه اللاعبون المغاربة منظم وذكي، وأن التحولات السريعة من الدفاع إلى الهجوم تظهر مدى التحضير البدني والتكتيكي العالي. أكد المدرب السنغالي أن مواجهة المغرب دائما تحتاج تركيزا استثنائيا، لأن أي خطأ صغير قد يعاقب عليه فورا. وتابع حديثه قائلا: المغرب ليس منتخب مناسبات، بل منتخب مشروع طويل الأمد، وما نراه اليوم هو نتيجة سنوات من العمل وليس صدفة أو لحظة حظ. أسود الأطلس أصبحوا مرجعا مهما لأي منتخب يسعى للتطور. وأوضح أن المغرب يجمع بين المدرسة الأوروبية في التنظيم والروح الإفريقية في القتال والهوية العربية في الانتماء. وختم تصريحه قائلا: حين تدخل لمواجهة المغرب تشعر أنك أمام فريق لا ينهار تحت الضغط ولا يتأثر بالضجيج الإعلامي أو الجماهيري. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.